مرحبا بكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله بخير. اليوم ديتكم واحد البلاصة بزاف شابه معروفة تاني هنا في بلعباس، VIP. يا راني نقول لك كل عجب تلقيه. بديتها معاكم بسم الله. هذا المحل حد غير تدخلي VIP تلقي هذا المحل تاع ال plaqué or، وعجبوني هذوك السناسل، ما نعرفش اسمهم خواتاتي. هادو من تلبسي مثلا القسنطينيه ولا تلبسي الكراكو، même تلبسي بلوزة تاع العرب، هادو ننصح العروسة ديرهم، يطبعوها يجوا شابين، يجوا ما شاء الله. هادو الاكسسوارات خواتاتي يزيدوا يمدوا نظره شابه. même عجبني خواتاتي المحل من داك جاي منظم كيما راكم تشوفوا، يعني تخليك تشوفي شغل مشي مدرق صوالحه باينين. وهادو السناسل تاني يجوا مع القفاطين، يجوا تاني مع بلايز البلوزة الوهرانيه، يجوا تاني خواتي. هذا عجبني لكم الجام اللي فيه ورده، même تاني اللي مع la robe de soirée. ما تبغي وحده مثلا دير خاتم ولا خطوبه نتاعها، اكسسوارات هادو يساعدوها. وعجبني تاني هاد المنقوش تاني، هادو كاع تاع السهرات خواتاتي عجبوني ما شاء الله. قلت لكم هذا ال VIP راه جاي من جهة طريق لارتيك، راه تاني معروف، محل كبير ما شاء الله. وعجبوني تاني هادو التاج، هادو التاج تاني يديروهم العروسة مع القفطانها ولا ديريه مع الكراكو ولا، و même عندها الفضة، الفضة تاني راكم تشوفوا تاني الفضة اللي تبغي مثلا تلبس القبايليه، وعندها تاني plaqué or. راكم عارفين خواتاتي الذهب راه غالي، الوحدة ما غاديش تقعد دير كلشي ذهب. وهادو ال serre-tête ات خواتاتي راهم tendance، يجوا مع بلايز العرب، يجوا شابين خواتاتي مع بلايز العرب، يجوا ما شاء الله روعه. وكاين تاني هادو سناسل، هادو كاع bon prix خواتاتي، ماشي غاليين بزاف، بين 200 الف، 300 mille، 250، 150، انت واش راكي باغية تدي. ودروك دخلنا لهذا المحل جاي شباب ما شاء الله تاني en face. راني هنا في الطابق الاول خواتاتي، تاني بيع الاحذية surtout تاع العرايس، même تاع les jeunes filles. قلت لكم qualité ماشي غالية بزاف، بالعكس même هادو النعايل يا هما talon بصح مريحين، وراكم تشوفوا في النوعية. راني وريتكم حذاء حذاء، عجبني هذاك البيج، هذا عجبني. وال talon انا نشوف ال talon خواتاتي، انا ما نقدش لل talon بزاف، ما نبغيش نلبس ال talon بزاف. وعندها تاني كل عجب، même عندها هادو، بصح هادو خواتات هادو النعايه ننصح اللي تكون سمينه وتكون عامرة. هادو النعايل ما يجوش كيما وحده تكون طويلة ورقيقه وكرعيها رقاق تبان نعاله تاعها تبان خشينه، فهمتوني؟ ما يجوش على وحده تكون رقيقه ولا la taille تاعها قليله، تجيجو على وحده تكون عامرة وسمينه يجوها شابين. وعجبني تاني هذا ال sac، عجبني ما شاء الله. même هذا تاني قلت لكم خواتاتي راني نجيب لكم صوالح غير شاب. ونتمنى لكل اخت راهي كيما نقولوا مقبله على الزواج الله يكمل لك بالخير ان شاء الله، الله يكمل لك بالخير. كل شيء راه كاين، بكي غير على دراهمك خواتاتي، هذا ما نقولوا. وهنايا راني عاد نتمشى، راني عاد في الطابق الاول ما شاء الله. فرحوا بيا في هذا المحل هنايا، غير شافوني نكاميري والله لا يرحبوا بيا ونكاميري كيما نقولوا ما شاء الله. هادو البدعية تاني راهم tendance، هادو قادرين حتى في العرس هكا تلبسيهم في الليل. وهذه هذا كي ال cache-nez، même هذه بدعية بصح blanc، انا شوية الابيض ما نبغيش بزاف. وهنايا القفاطين هادو للبيع تاني راهم tendance شابين ما شاء الله، عجبوني surtout هذاك ال noir، هذاك ال noir عجبني. كل واحد يقول خوه للزراول، كل واحد يقول خوه للزراول، كل شيء شباب وعجبوني ما شاء الله روعه خواتاتي. هادو يديروهم كيما نقولوا عروسه هكا تكون عندها l'auto ولا تكون لابسه ودير هذاك ال cache-nez باش تستر روحها. وعجبتني تاني هذه البدعية، كتلتني هذه البدعية ما شاء الله شابه بزاف، دير 1,100,000 البدعية نروح دير 1,100,000 بصح شابه هميه تقعد لك. وهذا القفطان تاع عروسه تاني شباب. قولوا لي خواتاتي واش رايكم، واش راني نوريكم، عطوني رايكم. لكن انا بعدا كاينه رايي معروف، كلشي شباب عجبوني زعما تشوفي دي تنسيدي. هادو البدعية تاني تاع قيمة مثلا تاع قصعه ولا هادي. انا من نوريكم حاجة من الفوق لتحت تعرفوها باللي عجبتني. même هذه البيجاما تبغي هكا وحده تبغي تلبس style تبدل شوية من البيجامات دير هكا بيجاما، عجبتني ما شاء الله. وديتكم تاني هنا المحل spécial تاني في الطابق الاول، مازال ما طلعناش، هذا غير الطابق الاول. شوفوا هنايا les sacs تاع العرايس تاع الخرجات تاع التحميات تاني ما شاء الله. هذا عجبني، قلت لكم من نشوف حاجة ونرفدها وكاع عرفوا باللي راهي دات لي عقلي. هذه الشباب ما شاء الله. هذا مع كراكو، بلوزة تاع عرب، قسنطينه. انا نبغي sac واحد من تصدام واحد هكا، pochette وحده، ما نبغيش كل تبديله pochette نتاعها هكا، غير تكثري على روحك. parce que انا درت كيما هاك، انا من في التصديره نتاعي درت الكراكو ب sac ه، درت بلوزة العرب ب sac ها، والله ما درتهم غير في عرسي وقعدوا، خاطر كل يوم تجي موضة جديدة. وهادو السيكان تاع البحر شابين تاني، يرفدوا لك صوالحك ما شاء الله، عجبوني خواتاتي وماشي غاليين بزاف، 150 mille ما شاء الله. كم تشوفوا خواتاتي كلشي شباب، كلشي روعه. شعال نبغي حانوت خواتاتي يكون منظم، يعني كي بغيتي تدخلي تشري تصدام تلقي هكا منظم قدامك، تعرفي روحك هنا شا تشري، فهمتوني؟ شوفوا هذا الحانوت تاني spécial les sacs، يعني كاين les couleurs منظم، تعرفي روحك تدخلي لهذا المحل تعرفي روحك شا تشري. وانا نروح غير عجبني تاني هذا، انا من نشد حاجة تعرفوها بلي عجبتني. même عجبني تاني تصدام، عندهم تاني هادو تاع المنظمات تاع الحجاب ولا اكسسوارات ولا ما شاء الله روعه. ديروا لي j'aime، راني جيتكم شخصيا قلت لكم ديروا لي j'aime، يا attention. عجبتني تاني هاد الملايه تاع كي نقولوا تاع العراضات تاع اللي تكون سمينه، عجبتني بزاف هذه روعه، قيمة هميه، طفوا في اللبسه تاعها تجي ما شاء الله، تجي روعه. مرحبا بكم في VIP، بلاصة بزاف شابه، فيها كل عجب، فيها حتى الفواليس، فيها البشاكيل، فيها اللي راكي باغية تاع قلبك. عمري تصدامك دراهم ورواحي هنايا، مرحبا بيك. اسعار تاني مليحة، قلت لكم هذا ال VIP جاي في مجيت طريق لارتيك، معروف تاني في بلعباس. مرحبا بكم اخواتاتي. وحاجه اللي نقولها لكم تاني، اللي قالت لي على المكياج الغالي، قالت لي حطي لي الماركة، المكياج الماركة، ان شاء الله في فيديو الجاي ان شاء الله باذن الله تعالى. كان هذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، نتلاقوا غدوه باذن الله تعالى. ربي يحفظكم ان شاء الله. ولي ما دارتش j'aime دير لي j'aime، ولي ما دارتش اشتراك لا بلا ما نقول لك هي ديري لي اشتراك. ربي يحفظكم ان شاء الله.